أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم من المؤمنين رجال صدقوا من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله ما شاء الله ما شاء الله. ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا ورد الله الذين كفروا
بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق الإنسان من علق لا اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم أعوذ بالله من الشيطان